السلام عليكم. بنشوف النهارده عنبر 500 كتكوت. النهارده عمر شهر. الفراخ طبعا احجامها متفاوته جدا ومتوسط وزنها وحش جدا. طبعا الكتكوت اللي قدامنا دهوت من النوع قب. القب مفترض يعني عمر الشهر بيكون مثلا متوسط كيلو 600 كيلو 650. طبعا الفراخ ديت متوسطها كلها كيلو 300، متأخرة جدا وفي تفاوت في الأحجام. وطبعا أنا أول ما دخلت العنبر كان في ريحة أمونيا جدا والمكان كان مقفول، لذلك بدأنا نفتح في الأماكن في الشبابيك زاوية صغنطوطة كده، وفتحنا في البحر اهوت نص الشباك على ما نسحب الغبار والأمونيا اللي في العنبر. وبعد كده هنهدي شوية لو الجو فضل زي ما هو، لان الجو فيه هوا النهارده. طبعا الفراخ حتى يعني متأثرة شوية وفي طشمة، طبعا الفراخ بتعطس. فمسألة التهوية مع الوضع دهوت مهمة جدا جدا. وطبعا في اسهالات كوكسيديا هيت في العنبر، فهنبدأ ان شاء الله ننزل مضاد كوكسيديا ومضاد كوليستريديا، وهننزل حاجة للبرد. هنقسم اليوم كده 8 ساعات 8 ساعات 8 ساعات، 8 مضاد كوكسيديا وكوليستريديا، و8 مضاد حيوي عشان البرد، و8 التانيين منشط كبد ومضاد سموم وفيتامين اي، علشان في اعراض يعني لنقص فيتامين اي في الفراخ. يعني الجو العام كويس، هي بس مشكلة تفاوت الاحجام. طبعا القفلان والكتمة، بصوا الفرخ قاعد بينهج ازاي، بصوا جسمه بيتحرك ازاي، دوت حرارة المكان، او المكان يكون مكتوم مع الرطوبة الجوية عندنا عالية. طبعا دوت يعمل عبء غير عادي على الفرخ، ويخلي الفرخ مش عارف ياكل، مش عارف يتحرك، ممكن يسبب له كمان نافق. درجة الحرارة هيت كانت 26.5، لما هوينا شوية نزلت اهيت ل 24.5. يعني هي مفترض احنا في عمر شهر، يعني درجة الحرارة 24 مش وحشة، كويسة. وبالليل لو احنا في جو شتاء زي الايام دهيت بنحاول ما نخليهاش تنزل بالليل عن كده. ممكن نشغل دفاية مع الحفاظ على التهوية، يعني دفاية مع الحفاظ على التهوية. فدوت اهوت يعني وضع الفراخ. التفاوت دهوت طبعا جاي ان مصدر الكتكوت لابد ان احنا ناخد بالنا من مصدر الكتكوت، علشان ما يكونش فيه خلط في الكتاكيت، ما يكونش فيه غش في الكتاكيت، عشان تفاوت فعلا تفاوت رهيب. يعني بصوا عمر شهر وفي قدين، ومن الصغير ده كتير جدا. يعني ايه دوت 350 جرام ولا 300 جرام، بصوا كتير خالص اهوت يعني اهو. طبعا الارضيه كمان مفروشه قش، اللي هو القش المفروم او المتقطع، عامل ريحه كمكمه. بصوا الفرخه لسه عامله حمام حالا اهوت. طبعا في كوكسيديا عاليه جدا جدا. والمكان ريحته فعلا صعبه. فيعني مسألة التهوية دهيت يا جماعة هي فعلا سر من أسرار نجاح مشروع الفراخ عموما. يعني لازم يكون عندنا بحري وعندنا إبلي. البحري بيدخل هواء نقي يمشي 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 في العنبر، يروح للإبلي يطلع الريحة، الأمونيا والغبار والأتربة. والجانبي دهوت مطلوب، بصوا فاتحين زوايا اهوت، زوايا. اما التقفيل
اللي هو المبالغ فيه لا هيتعب الفراخ وهيجيب لهم مشاكل تنفسية، والفرخ بتاعنا مش هيحول وهيبقى الوضع مش كويس خالص. ان شاء الله يعني اتواصل مع حضراتكم في معلومات تفيد حضراتكم، وشكرا لحضراتكم.